اليوم الماتش ديالنا، اليوم ماتش التاهل ان شاء الله للدور الربع النهائي ديال كاس الامم الافريقيه. c'est vrai لاعبين contre la Tanzanie، منتخب على قد الحال من الناحية التقنيه، ولكن خصنا ندخلوا match sérieusement، ندخلوا au vif du sujet من الاول وحنا داخلين concentrés على الماتش ديالنا امام منتخب التنزاني. ما ناخذوش الماتش à la légère كما طرا السنغال البارح face au Soudan، في الدقيقة الاولى دخلوا بشوية عليهم، تلقاو راسهم تمارك عليهم البيت. لا، c'est un match de reconfirmation. خصنا نكونفيرميو ديك الصورة اللي كانت زوينة اللي شفنا في الماتش التالي، ونزيدو نطمئنوا حتى حنا على حسب la qualité ديال اللعب اللي باغي يلعب بها الفريق الوطني. donc je تيجي بالله غادي يكون واحد الماتش اللي vivant، ونتمنى انا باش les joueurs يلعبوا بحال اللي تنطلب ديما، rapidement، يلعبوا بزربه، يكونوا rapides، ما يكونوش trop lents في اللعب نتاعهم. وقبل ما ندخلوا في les détails بزاف وديك الشيء، تيبان لي غادي يكون ماتش زعما ماشي سهل، ماشي difficile. اي فرقه توصل لل huitième finale. ça dépend l'entame du match، هي غتسهل عليك الماتش، هي غتصعب عليك الماتش. على حسب كيفاش ندخلوا الفرقه، اين فرقه غادي يدخل بها. نتمناو بالله وليد عاود ما يديرنا شي تخربيقه جديدة ويبغي يعاود يدير شي فلسفة جديده، ماشي حاجة راه هادي يريب لنا الحفلة كاملة كاع. يبقى ماشي غير بحال اللي ماشي دابا. انا جاب لي الله لقى الحل في الماتش التالي، الى شم الهوا مزيان بديك الشيء اللي دار. انا تنتمنى يلعب حكيمي اليوم. يبدا. شحال من واحد ما تيقول لك ما يلعبش، مازال ما هادي ما هادي. خصو يبدا صافي. انا نتمنى يلعب باش تكون عندنا واحد l'ossature وتكون عندنا الفرقة titulaire اللي تلعب les grandes compétitions، اللي غادي تدخل في المزاحمه مزيان، parce que الماتش الجاي c'est l'Afrique du Sud اما كاميرون. الكاميرون. اما الكاميرون. يا ربي l'Afrique du Sud. فهمتيني؟ donc انا تنتمناه يلعب من دابا، ولا حسمنا في الماتش في واحد الساعة المكانة ماشي حاجه، ديك الساعة بغا يرتاحوا، فهمتيني كيفاش؟ mais انا تنتمنى يدخلوا دابا ويدخل المزراوي من ديك الجهة الاخرى ويخلي ديك الوليد شاد ديك ال milieu terrain، خلي عمرابط مازال جالس، ونلعبوا بحال اللي لعبنا باش نجربوا هذه الفرقة au moins deux fois، au moins واحد deux. لاعب contre منتخب عاوتاني ما عنده ما يخسر، منتخب تنزانيا عاوتاني ما عندهم ما يخسروا. مشاو معاك بيلانتي، داروا exploit، تقصاو عادي. دابا خاصنا نعرفوا واحد الحاجه، دابا كيف قلتي الضغط كامل كاين على المنتخب المغربي. اي نتيجة من غير الانتصار ديالنا، ماشي غير الانتصار، كيقول لك انتصار بالاداء. انا pour le moment فهاد ال stage اللي وصلنا ليه كتقول ان المباراة غتكون سهله، تكون سهله، تقدر تكون صعيبه. هي شكون اللي غيسهل، شكون اللي غيصعبها؟ يقدر اننا مثلا نقدروا اذا دخلنا حنا بكامل التركيز ديالنا وطنزانيا كانوا تما بالحضور ديالهم، كنظن ان الماتش ما غيديبلوكاش بكري. par contre الا دخلنا بواحد التركيز اللي هو نازل وطنزانيا دخلوا بتركيز عالي، راه شفنا البارح l'entame ديال الماتش ديال السودان مع السنغال، وخير يقدر يكون واحد في ال message ديال وليد مع اللعابه، بان كيف قال هو في ال conférence de presse بالتواضع، خاص يكون شوية ديال التواضع مع هذا المنتخب هذا باش تكون en forme وتستعد ذهنيا انك دير un effort باش انك تقدر تاخذ الماتش. الماتش انا كيبان لي ماشي سهل، ولا ما عرفتش كيقرب الماتش، كيف كيبدا يقرب الماتش كتبدا تحس شوية بداك stress ديال الماتش. ولكن كنظن ان المغرب اليوم خاص كيف قال السي عز الدين نحافظوا بعدا على داك l'héritage اللي خديناه من الماتش الاخر، ودوك les confirmations اللي خدينا في الماتش الاخر نعاودوا نزيدوا نثبتوهم، pourquoi pas نزيدوا فوق منهم شي حوايج اخرين، وحنا نتموا غاديين وحنا كنكبروا في la compétition باش نقدروا نعطيو ثقة اكثر للجمهور، حتى الجمهور باش داك le الجمهور. شوف، الجمهور راه شاف شي حويجات. عجبوه. خصها تكون فيهم la répétition، même si c'est هما تيبانوا بحال détails، واني درناهم quand même، درناهم جوج ثلاثة اربعة الخطرات، les renversements d'aile. هذوك les renversements d'aile ما كناش نديرهم كاع بصفة نهائيه. ترونفيرسي من l'aile droite l'aile gauche وتكون une passe تحطها ال joueur فوق صدرو، ما تحطها له في رجلو، une passe de 25 متر، 30 متر، 40 متر بعد النوبات. هادشي ما كناش نشوفوه ودرناه، quoi داروه الدراري وداروه مزيان. اللعب خففناه على اوناحي ولا دياز، هذه ربحناها aussi. ils sont moins ما مغلوقينش في واحد الموضع، ما تتغلقوش في واحد الموضع اللي فيها الزحام بزاف. هاد الخطرة هذه ما يلعب غير sentinelle واحد وخلى هذاك الوليد اللي هو عنده la projection. كي تعيطوا له نايل. العيناوي. العيناوي عنده تيلعب milieu، وين تيلعب milieu avec la projection، تيزيد لقدام. Donc ce qui fait واخا هو تيزيد لقدام، الاخرين تيكونوا شوية اللور، que ce soit tactiquement تيكون ملي تكون تلعب في واحد ال niveau، ملي تكون la projection مثلا لقدام، هذوك اللي سميتو اما السيباري تيولي يكوبري، اما وناحية تيطلع يكوبري، parce que دياز طالع من الجهة الاخرى باش يدخل تا هو معاهم. كعبي شفناه ما دارش les pressings بحال autant de pressing بحال ملي تيلعبوا بامرابط وديكشي. Il a fait des pressings، داروا les pressings، دار les pressings، واني ماشي بديك الكمية الكبيرة اللي كان تيدير بحال شحال هادي. ربحنا شي حوايج، وهذوك الحوايج اللي ربحنا، الشيبي تيطلع صاحبي، الشيبي ولا ailier droit، ailier gauche، ailier droit، تيطلع تقدم ال corner. عاوتاني il faut prendre en considération le niveau ديال l'adversaire اللي كيسمح لك انك تلعب بهذيك الطريقة وتمشي تلعب عنده les arrières ولا des ailiers. Pronostic الدراري، ماتش ديال اليوم مع تنزاني. مع تنزاني. عطوني score بجوج، كما تقول المغرب غتربح، ولكن عطوني score. 2. 2-0. 2 بركه. 2-0 المغرب. ونجيريو معاهم. عز الدين راه رابحك عبد العاطف pronostic. رابحني، oui. Oui. فاش؟ على تونس البارح. على تونس. على شنو ربحوا؟ اه. على شنو ربحوا؟ لا، المهم خسروا. لا، خسرت. المهم تقصى، خسرتي خسرتي. لا، الحقيقة نقول 4-0. 4-0 اليوم المغرب. انا باغي 4-0، ما عرفت واش هادي يديروها، ما نعرفت، انا باغي 4-0. لا لا لا، ما بغيتش نضيع كاع l'énergie نوصل 4-0، انا جوج. باغي، شوف. ما بغيناش الحفله. باغي هادشي اللي تبين لي هاد الشرجمات اللي تحلوا هاد الايامات. Confirmé اليوم. تحلوا واحد الشرجمات بحال اللي قلت لك، هذيك transversale، هذاك وناحي والاخر sont un peu plus libres، ولاو تيشموا الهواء، هذاك الوليد تيديستريبيو، تيطلع les arrières latéraux تيطلعوا، هادشي كله شرجمات تحلوا، ما بقاش ديك الشيء مزموط.